باش نعاودوا نديماريو حنا في البطولة الوطنية ان شاء الله. المباراة الأولى راح تلعب مع جولدن ستار، est-ce que عندكم معلومات تعرفوا l'équipe هذه درستوها؟ Si si، درسنا مع المدرب، c'est-à-dire درنا analyse vidéo تيزي وزو الملعب. المدرب هو اللي كان قام بالتحضير، هو اللي جاب لنا des vidéos على هذا ال club، جاب لنا على des informations على هذا ال club. حضرنا جيدا وان شاء الله نفوزوا بهذه المباراه، نفوزوا بثلاث نقاط هي الاهم والاحسن. هلال مسعودي، كيفاش وجدت المجموعة بشكل عام؟ انت اللي راك وافد جديد على القبائل والعائده للبطولة الوطنيه، كيفاش وجدت ال groupe en général؟ ال groupe ولات فاميليا، ça déjà كاين des joueurs لعبوا معايا، كاين des joueurs expérience، مداني، عز الحمري، كيما محيوس، زينو بالعيد، كيلعبوا معايا في l'équipe nationale من قبل. كيما يقولوا الحمد لله ادابتيت vite fait، ماشي قال زعما اللي كان عندي le temps باش نتادابتا، وان شاء الله نزيدو نادابتاو beaucoup plus ونزيدو نتادابتاو ان شاء الله في ال terrain. تشكيله شبيبة هذا الموسم الكثير يلاحظ انها يعني خصكم غير la cohésion وتمشي لكم. Bien sûr، donc رانا presque des nouveaux joueurs هنايا، يلزم لك وقت باش تادابتا، هذه حاجة معروفة في كره القدم. حنا ما كيما يقولوا ça déjà عندنا la cohésion، c'est juste كاين des petites finitions ان شاء الله، وان شاء الله يكون القادم احسن. رسالة للجماهير تاع شبيبة اللي تنتظر منكم الكثير خاصة انت. Donc جمهور شبيبة القبائل ça déjà معروف قاريا دوليا، واش حنقول لك، ان شاء الله حنا نديروا اللي علينا ونفرحوه ونولوا بثلاث نقاط ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك.